في الكيسيون سويفون قالك حسبوا لي الكوسيون امبروتيرميك ديال لي دو ستاسيون والماس وخريبكا. حنا اون سي كو ها الغولاسيون ديال الكوسيون هي هادي كي ايغالا 1000 فوا précipitation annuelle تابعوا معايا annuelle sur le moyen de température هو هذا وهذا l'écart thermique اللي ديجا كنا قرينا première séance ها هو l'écart thermique ديما m moins m petit m وديما le moyen annuel هو t هو m prime plus m prime petit m prime sur 2 داكوغ. هنايا كيفاش غنحسبوا هو précipitation annuelle. premièrement précipitation annuelle كيفاش كنحسبوها هي كنجمعوا ديال الشهور كاملين وكنحطوها. انا حطيتها لكم جمعت هادي ديال جانفي بلس فيفري بلس مارس بلس افريل تكملت كلشي وحطيتها هنا و ديال والماس هي نفس الحاجه شديت ديال جانفي ديال والماس précipitation ديال جانفي فيفري مارس افريل تساليت وحطيتها هنايا. دونك هنايا نحسبوا اولا ديال خريبكا عاد دابا هي هادي ها هي البريسيبيتاسيون انويل حطيتها. عاد نشوفوا المويان مويان طومبيراتور كيفاش غندير نحسب المويان طومبيراتور بعدا كيفاش باش غنعرف ام بريم ماكسيمال انويل ما تنساوش ديما راه انويل في الكوسيون والمينيمال حتى هي انويل داكوغ. اشنو غندير الانويل بعدا غنحسب ام بريم شحال كتساوي ديال خريبكا و بوتي ام بريم ديال خريبكا شحال كتساوي. غنجمع هادو كاملين ونقسمهم على 12 كيفاش قلت لكم المونسيال قلنا كنجمعوا ديال الايام وكنقسموهم على 30 والانويال غنجمعوا ديال الشهور ونقسموهم على 12 نفس الحاجه بوغ المينيمال. هنا كيف ما كتشوفوا كالكولاتريس جمعت هادو كاملين ام بريم 21.7 زائد 23.1 زائد 25.4 غادا تنسالي الماكسيمال كاملين جمعتهم وغادي نقسمهم على 12 غتعطيني 27.96. دونك ام بريم هي 27.96. نفس الحاجه بوغ بوتيت ام بريم هنا حسبتها نفس الحاجه درتها الوالماس حسبت لها ام بريم ديالها و بوتيت ام بريم ديالها. دابا عندنا ام بريم هي 27.96 غنزيدو عليها 11.10 نقسموها على 2 مفهوم تخرج لينا هي 19.53. دابا ام بريم موان بوتيت ام بريم هاد المره غنديرو موان تخرج لينا 16.86. دابا عاد غندوزو للكي وغنعاودو كل حاجه بلاصتها غير هو ما تنساوش واحد الحاجه هي انه هادو راه بالدوغري سيليسيوس وهادي حتى هي بالدوغري سيليسيوس خاصنا نحولوها للكلفن ما تنساوش خاصنا نحولوها للكلفن هادي غتبقى بالمليمتر داكوغ. دونك الا بغينا نحولو من دوغري سيليسيوس للكلفن كنزيدو على هادي 273. دونك هنا فاش زدنا 273 خرجت لينا 292.53 دوغري كلفن. نفس الحاجه حتى لهادي غنديرو 16.86 زائد 273 تخرج لينا 289.86 دوغري كلفن داكوغ. هنا عاد نعوضو غنديرو 1000 فوا بريسيبيتاسيون انويل اللي هي 249.4 و كنشدو المويان طومبيراتور اللي هو هذا حتى هو كنديرو هنا 292.53. هنا عندنا في دونك في هادي ليكار تيرميك
و غنحسبوا شحال خرجت لينا. دونك هنايا خرجت لينا 2.94. هادي هي كيو ديالنا ديال خريبكه. نفس الحاجه لوالماس. دونك انا حسبتها، هادي هي كيو ديال والماس.